للاسف عوامل كتير جدا بتاثر على الجلد وحيويته، ويبدا الجلد يطلع عليه علامات تخليك تدفع فلوس كتير جدا وتجرب خلطات وكلام كتير من هنا وهناك علشان تخلص وترجع تحس تاني بالجمال. اكتر العلامات اللي الناس بتكرهها هي ذبول البشره، وان شكلها يبان زي العيان، التجاعيد والخطوط الرفيعه، المسامات الواسعه، البقع الغامقه، وان لون الجلد ما يكونش واحد. النهارده من جوه الصيدليه هنكلمكم عن علاج كل ده، وهنتكلم عن دور الريتينول وافضل الانواع اللي موجوده في السوق، وكمان هنعمل مراجعه لبرودكت او لكريم ريتينول موجود في السوق ونقول لكم ايه المميز فيه كمان. دي جوه الصيدليه وانا عمرو ابو بكر، ولو انترستد بالموضوع يبقى يلا بينا. الريتينول ببساطة كده هو بيعتبر كلمة السر في أي منتج فعال للعناية بالبشرة. ليه يعني الريتينول؟ لأن الريتينول بيقلل من ظهور التجاعيد والخطوط الرفيعة سواء حوالين العين والشفايف أو في البشرة. بيقلل كمان من ظهور المسامات الواسعة فبيحسن المظهر العام. بيعالج البقع خصوصا بقع الشمس أو بقع الشيخوخة. والجميل فيه انه فيه ميزه انه بيخلي الوش كله متجانس، يعني لون واحد، وده اللي بيخلي الوش يبان افتح وبيخلي الجلد انعم بكتير جدا، لان هو ليه كده تاثير زي البيلينج اللي هو التقشير الخفيف. لما بتحصل كل اللي قلناه فوق ده بتحصل حاجه اللي احنا بنقول عليها النضاره، وبيديكي نعومه او بيديلك نعومه جلد البيبي. يا عم حيلك هو صح إيه انتوا كده صيادله يعني لما بيعجبكم حاجه تعملوا من الفسيخ شربات. ماشي يا عمي الله يسامحك. انا هقول لك في الحلقه دي هو بيشتغل ازاي، ولما تعرف السبب يبقى ساعتها مالكش حاجه. اول لما بتحط الريتينول على الوش بيبدا يشتغل انه يشيل الخلايا الميته، يعني بيعمل تقشير خفيف كده. لما بيحصل التقشير ده فالطبقه الميته اللي كانت ملمسها خشن وكانت منع الترطيب عن البشره هتروح، وده هيساعد بشكل كبير جدا. مش بس كده، جزيئات الريتينول الصغيره بتدخل جوه الجلد تحت الطبقه الخارجيه اللي كانت خشنه دي، ويبدا هنا يحفز انتاج حاجتين مهمين جدا جدا جدا: الاستين اللي مسؤول عن المرونه، ويبدا يحفز انتاج الكولاجين اللي مسؤول عن احساس الامتلاء، وده بيساعد ان المسافات تقل، وكمان علامات الشيخوخه تقل لان هو بيملى، فانت بتحس بالامتلاء فيقللك الخطوط الرفيعه اللي احنا كنا قلنا عليها، ومرونه الجلد تبدا تزيد. وده اكيد يبدا يقلل كتير جدا من علامات الشيخوخه لدرجه ان هي تختفي. كمان الريتينول بيمنع تكوين الرؤوس السوداء او الرؤوس البيضاء، لانه هو بيعمل تركيبه معينه كده بيمنع تكون اصلا الزيوت في المنطقه دي، فبيمنع تكونها وبيمنع الاكسده بتاعتها. كمان لو احنا بنتكلم ان برودكت واحد اسمه الريتينول بيعمل لك كل الفوائد اللي احنا قلنا عليها دي، ليه ما يبقاش سحر؟ وليه ما يبقاش هو زي ما احنا بنقول كلمة السر في اي كريم او اي سيروم للعناية بالبشرة؟ هتلاقوا فيديوهات كتير جدا على النت صيادلة او ربات بيوت بيتكلموا عن خلطات، خلطة الثلاثية والخلطة الثنائية وكلام كده كتير. ايه الخلطات دي؟ هتلاقي خلطات مثلا بيجيبوا مثلا حاجة زي الكريم ريتين ايه، وده فيه نوع من انواع الريتينول، ودي بتعتبر الاشد على الجلد واكتر نوع بيسبب التهابات، ويحطوا معاه كريم بيتازون وده عباره عن كورتيزون عشان يقلل الالتهاب. لكن زي ما اغلبكم يعرف ان الكورتيزون مع الاستخدام الكتير بيدمر الجلد وبيزود ظهور التجاعيد. بيضيفوا عليه كريم اسمه هاي كوين، والهاي كوين ده بيعمل بيلينج وبيبيض كمان، ولكن ليه تأثير حتى بيزود احتمالية سرطان البشرة. على قد ما كانت الخلطة دي فعالة مع بعض الناس، على قد ما كان ليها مساوئ كتير جدا، وكتير من الستات وكتير من الناس اللي استخدموها قلب معاهم الموضوع بدراما وحساسية فظيعة. فأنا منصحش أبدا بأن أي حد يعمل الخلطبيطة دي ويجربها، أنلس أو ما عدا إن هو في دكتور معين طالبها، لأن في حاجة معينة تستدعي ده. وانا ان كنت ارجح ان هو ما يستخدمش على الوش، يستخدم على اماكن الجسم كمان بمحاذير كده يكون الدكتور قايل عليها او الصيدلي قايل
عليها. انت تنصحنا بايه؟ خليني اقول لكم ان في حاجات كتير جدا موجوده في السوق معموله بطريقه انها تناسب حساسيه البشره، معموله خلينا نقول بشكل تجميلي، وفي كريمات كتير جدا موجوده في السوق وبراندات كتير جدا عالميه. بس خليني النهارده اكلمكم على حاجه من الحاجات الجميله اللي جربتها مراتي شكرت فيها جدا، وهي اللي قالت لي اعمل عليها فيديو. هو النمبر 7 ادفانسد ريتينول ال 1.5 كريم النايت كريم بتاعه، يحتوي على الريتينول. والريتينول هنا تركيبته مصنعه بشكل حلو جدا جدا جدا، بحيث ان هم جابوا الريتينول بشكل مركز جدا وحطوه جوه كبسوله. الكبسوله دي عباره عن ميه وزيت، مش معموله في كبسوله، هو الكريم نفسه من التصنيع نفسه جوه الكريم عباره عن ميه وزيت معمول له انكابسوليتد. طب ليه الانكابسوليشن ده او محطوط جوه الكبسوله؟ علشان يخلي الريتينول ده وهو بيطلع او بيمتص من الجلد يمتص بشكل بطيء او يطلع بشكل بطيء، فيدي التاثير بتاعه ممتد المفعول، وفي نفس الوقت ما يعملش التهاب ايا كان، يبقى تاثيره لو هيعمل التهاب بسيط جدا. من ضمن مركبات نمبر 7 ده ان هو في حاجه اسمها البيسابيلول، دي حاجه امنه جدا بتقلل من التهاب الجلد وبتهديه، خصوصا بعد استخدام الريتينول، لان احنا قلنا الريتينول بيشيل الطبقه الخشنه اللي بره دي، بيعمل شويه بيلينج، ففي ناس ممكن تتحسس منه. فبدل ما يحطوا معاه كورتيزون سيء وممكن يدمر الجلد، حاطين معاه حاجه امنه اسمها البيسابيلول عشان يبدا يهدي تماما لو حصل اي مشكله لا قدر الله، مع انه مش المفروض انها تحصل. ليه مش المفروض انها تحصل؟ لان احنا لسه قايلين من شويه هو متصنع بطريقه ان هو ما يطلعش بسرعه على الجلد، يطلع شويه بشويه، فيكون تاثيره السيء على الجلد بطيء جدا جدا، والتاثير الكويس بتاعه احسن بمراحل كتير جدا. بالاضافه للريتينول والبيسابولول حاجه جميله جدا يمكن مش موجوده في منتجات كتير جدا، اللي هي حاجه اسمها خليط من البيبتايد. البيبتايد دي اللي هي ايه؟ احماض امينيه. الاحماض الامينيه دي الجسم بيحتاج الاحماض الامينيه دي عشان يبدا يخلق بيها بروتينات مهمه جدا في الجسم. ايه اكتر بروتينات انا محتاجها دلوقتي؟ محتاج الكولاجين ومحتاج الالاستين. البيبتايد، مجموعه البيبتايد دي بتبدا تخلق الكولاجين والالاستين اللي هم بيدوني، الالاستين بيديني المرونه والكولاجين بيديني مفعول الامتلاء. فالتاثير هنا على محاربه الشيخوخه ومرونه الجلد بيبقى تاثير مضاعف. التأثير بتاع المنتج ده عامة بيبان امتى؟ تبدأ تحس بتأثير ملحوظ بعد اسبوعين من الاستخدام، والنتيجة واضحة جدا. خلينا نقول في خلال 7 أسابيع من الاستخدام. استخدام بسيط جدا جدا جدا. هنستخدمه ازاي؟ الريتينول عامة من الحاجات اللي لازم تستخدم بالليل. ليه؟ لان هي بتعمل حساسيه للجلد الصبح، فلا يفضل تماما ان هي تستخدم الصبح، فده بيستخدم بالليل بعد ما تغسل الوش بغسول مناسب. تبدا تحط السيروم ده وتفرده على الوش، تبدا تحط نقطه في الاماكن دي وتبدا تعمل له مساج خفيف كده وتبدا تفرده على الوش. وبعد كده ممكن تحط الكريم اللي انت بتستخدمه او الكريم اللي انت بتستخدميه وتنام. لكن زي ما قلنا الريتينول بيعمل حساسيه او بيزود حساسيه البشره للشمس، فلازم ولا بد وحتما نستخدم الصبح كريم واقي شمس. كنا عملنا حلقه كبيره عن واقي الشمس، فممكن تروحوا تشوفوها، وممكن تستخدموا اي واقي شمس عندكم في البيت. بس واقي الشمس هنا لابد منه، لان احنا لو ما حطيناش واقي الشمس وطلعنا في الشمس ووقفنا، فالشمس هتبدا تاثر على الجلد وممكن تبدا تبان التهابات على الجلد، ودي حاجه احنا مش عايزينها. يفضل اصلا ان انت ما تقفش في الشمس او ما تقفيش في الشمس فتره زياده. خلينا نقول برضو ان الريتينول لا يستخدم مع الحوامل تماما. الحامل ممنوع انها تستخدم اي حاجه فيها ريتينول. سعر الكريم ده قد ايه؟ اللي هو النمبر 7 ده، نمبر 7 تقريبا سعره 185 درهم. طيب استخدم كريم الريتينول في ايه؟ استخدم كريم الريتينول لو انا عندي اثار حب الشباب، لو انا عندي حب الشباب وحبوب، مفيد جدا موضوع الريتينول. لو انا عندي بقع، لو انا عندي الجلد مش لون واحد، لو انا عندي الخطوط الرفيعه سواء حوالين العين او سواء حوالين الشفايف، بقع الشمس او بقع الشيخوخه بدات تطلع عليا، لو انا البشره عندي خشنه وجافه شويه ممكن استخدمه، لو انا عندي البشره دبلانه وما فيهاش الحيويه بتاعتها كده فانا ممكن استخدم الريتينول. ده كل حاجه عن تاثير الريتينول. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. كان معاكم